دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. أبشر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميع. أولا وقبل كل شيء الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان الذي نرجو أن يكون مباركا وأن نشارككم في هذا الأجر الذي أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوصلنا وإياكم إلى أعلى المنازل في رضوانه والمنازل في جنته لقاء ما تبذلونه. أشكر لجميع الإخوة المنظمين والقائمين على هذا المحفل المبارك بتوجيه الدعوة الكريمة للمشاركة. طبعا وكما نلاحظ ربما أنه بعض الأناشيد التي ربما نقولها يمكن 90% من الحاضرين لم يولدوا بعد يعني، إلا أنها لا يزال لها رونق، وأيضا نحاول أن نعيد هذا الرونق والبريق الذي فقده هذا المجال في بعض المناحي منه. وبما أننا أتينا إلى أهالي أبها، حيوا أهل أبها. وبدون تقصير أو قصور بالإخوة الحاضرين من كافة المناطق، فبما أن بأبها نأتي بلون من أهل المنطقة. بسم الله. يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا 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 يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا لا. ربنا إياك ندعو ربنا آتنا الفرح الذي وعدتنا إننا نبغي رضاك إننا ما ارتضينا غير ما ترضى لنا يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا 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 يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا لا. أنفس طاهرة طهر الحرم تملأ التاريخ مجدا وكرم وافيات بالعهود والذمم راقيات للمعالي والهمم يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا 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 يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا لا. يا شباب العالم المحمدي ينقص الكون شباب مهتدي فأروه دينكم ليقتدي دين عقل وضمير ويدي يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له
له يا لا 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 يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا لا. يا شباب العزمات المبرمة عرفوا الكون الهدى والمرحمة المرحمة المرحمة عرفوا الكون الهدى والمكرمة عرفوا الكون النفوس المؤمنة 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 يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا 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 يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا له لا لا يا لا لا له يا لا لا لا. يعطيكم العافية. طيب فيه نشيد، هذا النشيد هو أول نشيد أنا عرفت فيه، وهذا يعني النشيد صار له الآن كم؟ تقريبا 28 سنة، وأبغاكم تردون معي. يمكن البعض أو الكثير يعرف هذا النشيد اللي هو من أين أبدأ يا عيون الشعر يا وطن الجدود. أنا بقى نسوي بروفا، أنا بقول من أين أبدأ يا عيون الشعر يا وطن الجدود، تقولون أنتم الجدود الجدود. الله أكبر في قلوب الصيد تقصف كالرعود كالرعود كالرعود. ممتاز، بس بنسمع صوت. يلا بسم الله. من أين أبدأ يا عيون الشعر يا وطن الجدود الجدود الله أكبر في قلوب الصيد تقصف كالرعود كالرعود من أين أبدأ يا عيون الشعر يا وطن الجدود. الله أكبر في قلوب الصيد تقصف كالرعود. في فتية الإيمان لا خار ولا جبن العبيد الراكعين لربهم والدائمين له السجود العاملين بسورة الأنفال في زمن الرقود آمنت بالقرآن دستورا وهديا للجنود العاملين بسورة الأنفال في زمن الرقود آمنت بالقرآن دستورا وهديا للجنود آمنت بالفتح المبين يدرك أحلام اليهود آمنت بالفردوس دارا للمجاهد والشهيد. ممتازين، شجعتوني، الله يعطيكم العافية. الله يعطيكم العافية ويعافيك بعد. طيب ناخذ علشان أيضا بعض آبائنا ناخذ قصيدة بالعامية النبطية، وهي تتكلم عن هرجة العاذل. بعض الناس دائم يعذل ويلوم ويحسد، فهذه القصيدة ضد هذا المبدأ. بسم الله. الكلمة الكلمة اللي
وشو ترى يا فلان، وشو ترى يا فلان فيها تظنه، يا كثر ما تتعب وراها بل الحاح تطرد مصدر علوم محنة. الكلمة اللي واردة بدون مفتاح، وشو ترى يا فلان فيها تظنه، يا كثر ما تتعب وراها بل الحاح تطرد ورا مصدر علوم محنة. الكلمة اللي واردة بدون مفتاح، وشو ترى يا فلان فيها تظنه، والعاذل اللي هرجته سم من إذحاح يبقى عليها مقيد بالأعنة، ولا ترى العاذل تقل ثم جراح، ولا تقل داب مشى السم سنه. ربيع قلبه طعنة الظهر برماح، أشره على اللي يسمع الهرج منه، يمشي مع الميت ولو كان ذباح، يالله عسى مثله علومه لفنه. ومن لا ثنا في موقفه لو وقف طاح، بين الغلط والصح كنه وكنه. ومن لا ثنا في موقفه لو وقف طاح، بين الغلط والصح كنه وكنه. الكلمة اللي واردة بدون مفتاح، وشو ترى يا فلان فيها تظنه، يا كثر ما تتعب وراها بل الحاح تطرد ورا مصدر علوم محنة. الكلمة اللي واردة بدون مفتاح، وشو ترى يا فلان فيها تظنه. الله يعطيكم العافية، ما قصرتوا، مشكورين لنا عودة إن شاء الله. يا هلا يا هلا ويا مرحبا يا مرحبا، ما شاء الله كيف. أول شيء بيض الله وجيهكم جميعا. هلا، معنا مجموعة الآن من الشباب المبدعين اللي شفناهم عبر اليوتيوب، وهي مجموعة حار بارد. نحييهم
نحييهم مع أخونا وحبيبنا بقيادة الأستاذ القدير أمجد عسيري. حيوهم. وأنا أحيي بدوركم اللي يهداني هالورد وهالفل ويعطيه العافية وبيض الله وجهه، أخونا وحبيبنا محسن الصاعدي. حيوه. معنا أخونا وحبيبنا محمد عدنان، عبد الله هساوي، أحمد السندي. نسمع لهم تحية. نجوم برنامج حار بارد. حار بارد قدم منه أكثر من تقريبا 8 حلقات، حلقاته موجودة في اليوتيوب، المشاهدة أكثر من 10 ملايين مشاهد له. هذا البرنامج اليوم نستضيف نجومه، بنشوف مجموعة من اللقطات. الآن شفنا مقطع وبعد شوي مقطع، بعدين بنطلب منهم يمثلون مباشرة قدامكم خصيصا لخيمة أبها. خلونا نشوف رئيس الفريق ومشرف الفريق والشباب كلهم ما شاء الله رؤساء وكل واحد علمه في راسه، بس خلونا نتعرف أكثر وأكثر عليهم وكيف جت الفكرة. خلونا نجي في النص يا شباب، نجي في النص. ويا مرحبا بالمبدعين وبالمتألقين. أستاذ أمجد عسيري، حياك الله. الله يسلمك ويعافيك. العمل وين فيه؟ أنا معلم في الطائف. الأستاذ أمجد حصل على المركز الأول في برنامج الشاشة لك. الموسم الأول كانت عبارة عن رسالة موجهة لحماية وصيانة العفاف، فاز فيها بالمركز الأول في برنامج الشاشة لك اللي يقدمه أخونا وحبيبنا علي العزازي. مبروك أول شيء. الله يبارك فيك ويعطيك العافية. كانت يبدو لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أي نعم، وتستاهل هي كل خير إن شاء الله. إن شاء الله. متى بديتوا؟ والله بدينا البرنامج في تقريبا في 2009، نهاية 2009، وكانت فكرة البرنامج إنه إحنا مجموعة من الشباب اللي نبغى نطور أنفسنا في مجال الإخراج والإنتاج والدراما، فأنشأنا الفريق، وكانت هي عبارة عن مشاركة ومنافسة ممكن نقول للبرامج اليوتيوبية اللي موجودة على اليوتيوب. جميل. محمد عدنان، مساك الله بالخير. مساك الله بالنور يا مرحبا. الله. محمد، أحسن دور أنت شاركت في الثمانية كلها؟ أكيد. أحسن دور اللي له صدى وأعجب كثير من الناس، ظنك وشو أي دور؟ حمود الضرس. حمود الضرس، ناخذ من كذا لقطة خفيفة، أداء خفيف. والله هو لازم بالسنون والهذا، لكن يعني كذا كاركتر خفيف، خلي اللي يتابعونك يحسون انهم وافقت صوت وصورة. طيب. طيب يا شباب، اليوم عندنا درس في مادة الجغرافيا. يا ولد عندنا جزيرة. يا ولد، لما أستاذك يشرح الدرس تقعد فاهم وساكت، سامع ولا لا؟ المهم الدرس عن جزيرة بحر. ولد، تضربني وأنا معلمك؟ يا قليل الأدب والتربية والتعليم. تضربني؟ أنا آسف طال عمرك. خلاص ارجع فصلك يا ولد. تعال امسك زميلك. امسك زميلك. اطرحوني أرضا. اطرحوني. يا ساتر، بيض الله وجيهكم. أحمد سندي، من أدوارك المهمة اللي هو دور المحقق، ولا لا؟ اي نعم. كيف بدت هالفكرة وشلون تقمصت الدور؟ ما شاء الله كان. والله الفكرة هي دام ان الصلعة موجودة، فهي الفكرة ما ادري، يعني احس انه جدي، فالاستاذ امجد يعني ما قصر، اعطاني هذا الدور والحمد لله اتقنته، يعني كان اهم دور لي. أحيانا اليوتيوب يكون أقرب للناس من القنوات الفضائية، أنتم حسيتوا بالشيء هذا؟ والله ممكن، لأنه اليوتيوب تقدر يعني تطلع كل إبداعاتك فيه، لكن التلفزيون تكون محدود في هذه الإبداعات. جميل. نشوف هساوي، يعني الشاب اللي عرفناه بدمه الخفيف وشخصيته،
اللي ما يحتاج. الشخصية هذه بدأت معك في ال8 حلقات ولا في أجزاء منها بس؟ أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أنا بديت في حار بارد من الحلقة الثالثة، وكانت هذه البداية. يعني يمكن ما كنت موجود في الحلقة الأولى والثانية، لكن موجود من الحلقة الثالثة إلى الحلقة الأخيرة حاليا. عرفوك الناس بشكل أكبر عن طريق حار بارد أكثر؟ والله بصراحة لا، أنا لأني ماخذ لقب أوسم واحد في الغربية، هذه واحدة. 2 طبعا شعري ناعم، أول خال شعره ناعم اللي هو أنا الحمد لله. ثاني حاجة اللي هي حار بارد. طيب ناخذ كذا جزء من دورك شوي خفيف. طيب يمكن أقرب دور يعني أقدر أقول لك الحلقة حقت السجن. السجن هذه لها تصويت مش طبيعي والإعجابات عليها أكثر وأكثر. نشوف مقطع بسيط. طبعا هذه لأنه نفس الحلقة هذه كان محمد عدنان ضحك علينا ودخلنا السجن. آسف. يا محمد أنا مكاني مو هنا، سجن. طيب وحياة الفيسبوكية والنت وال140 مقطع اللي كنت أتابعهم، يا أخي حرام عليك. هنا قاعدين عندنا أكل وشرب ومرتاح، إيش عاد تبغى؟ في السجن يا أخي حرام عليك. السجن هذا مو لي، أنا إنسان اتيكيت، أنا إنسان دارس تقنية حيوية، دخلني سجن. وشعرك ناعم صح؟ وشعري ناعم ووسيم، بس إيش السجن؟ السجن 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 لأمثالك. تعرف ليش؟ ليش؟ لأن وقتك كله على الفيسبوك والتويتر والكلام الفاضي هذا. لازم تروح السجن عشان تتخلى عن الحياة الافتراضية هذه اللي حاطها لنفسك. شعرك ناعم فين؟ تحط جل ليه؟ هذا ما ينفع فيه ولا أي حاجة. ماخذ مقلب في نفسك أنت. اقعد هنا أحسن، خليك قاعد تقنية حيوية وشعرك الناعم وحياتك الفيسبوكية هذه تحطها ورا ظهرك يا حبيبي. طيب خلاص أقنعتني. يلا قعد. نرجع، حيوهم ما شاء الله. نرجع لاخونا وحبيبنا امجد العسيري، اخر سؤال ثم بنشوف من عندهم مقطع. امجد، الشباب يقولون ليش تتاخرون تطولون انتم ما بين الحلقه والحلقه تاخذون وقت طويل؟ السؤال الاول. السؤال الثاني، احد منكم يا شباب وده يدخل في البرامج هذه حار بارد يطبعون الى اخره؟ طيب ودكم تنضمون معهم في نفس الفريق؟ طيب السؤالين هذه، هل ممكن الشباب ينضمون لكم؟ تقبلون مواهب؟ والله ممكن ان نقبل مواهب، واحنا صراحه نشوف بعض الشباب وفي بعضهم كلموني قالوا نبغى يعني نكون ضمن البرنامج، لكن في اختبارات وفي اشياء يعني ما اي واحد يدخل. جميل. ليش تتاخرون طيب بين الحلقه والحلقه؟ احنا نتاخر بين الحلقه والحلقه لانه هو برنامج غير مدعوم، فاحنا البرنامج عندنا يعني الشباب فيه مرتبطين بوظائف، مرتبطين بدراسه. جميل. فاحنا يعني حسب التجمع نتجمع ويكون يعني ننمي هوايتنا بهذا البرنامج. جميل. اذا الشباب بيوعدونا بعد تقريبا ربع ساعه 20 دقيقه بنشوف منهم حلقه مباشره، ولا لا يا محمد؟ إن شاء الله. محمد مشارك معي في برنامج اطلق الفنان ومع اخونا وحبيبنا واستاذنا محمد المساعد في قناه المجد مساء المجد، رشحنا 3 وهو واحد منهم، فالله الله يعني ادعموه. ادعموه. الجائزة الأولى 10,000 ريال. 10,000 ريال دعم، بس حطوا له دعم، هذه واسطات على طول. بنشوف مقطع للشباب وبنشوف منهم مشهد مباشر، نعطيهم تحية وبيض الله وجيكم، جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. ناخذ المقطع وبعدين على طول وصلة الثانية إنشادية مع أخونا وحبيبنا محمد المساعد. يس! اكتشفت السر. سر خطير أقول لكم عليه لكن بعد.
عرفت السر ليش الناس تتضارب على المقاضي وقت رمضان؟ لأنه في فطور قبل الصلاة، وفطور بعد الصلاة، وقهوة قبل الفطور، وقهوة بعد الفطور، سفرة قبل القهوة، وقهوة بعد السفرة، نقنقة قبل العشاء، وعشاء بعد النقنقة، وبين العشاء والعشاء حلقة. وقهوة قبل الفطور، وفطور قبل القهوة، وسفرة قبل القهوة، وعشاء بعد العشاء، وعشاء بعد النقنقة، ونقنقة بعد سفرة، سفرة عند الجيران، وسفرة في البيت، وسفرة. وينصر دينك. السلام عليكم. في قصيدة أنا يوم شفت أبو عبد الرحمن تذكرتها، وكان من الأناشيد اللي يحبها هو يعني، فتذكرتها الآن طلعتها وأقدمها له هدية ولكم أيضا، وهي من كلمات الدكتور عبد الرحمن العشماوي. وحقيقة كلماتها كأنما كتبت بالأمس. يعني أنا كنت أقول أن الدكتور عبد الرحمن كأنما كان يكتبها وهو يرى ما يحصل الآن في بعض البلدان. أين نغدو عصرنا عصر خصام ودماء، كيف نشدو مات في أفواهنا عذب الغناء، ما جهلنا عصرنا لكننا كالغرباء بما نفضي لم نزل نشكو جراحا قاسيات، أمة مطعنة في الظهر أقصى الطعنات، بما نفضي لم نزل نشكو جراحا قاسيات، أمة مطعنة في الظهر أقصى الطعنات، بعضنا يحتمل الهم وبعض في سبات، بعضنا يحتمل الهم وبعض في سبات، قد سلكنا ولهيب الشمس يؤذي السالكين، ما خدعنا بسراب يوم كنا ظامئين، قد سلكنا ولهيب الشمس يؤذي السالكين، ما خدعنا بسراب يوم كنا ظامئين، أترى يسطع أن يخدعنا لما روينا، أترى يسطع أن يخدعنا لما روينا، أترى يسطع أن يخدعنا لما روينا، سيطر الليل على الدرب وتاه المدلجون، أين من يقدم والرعب يصد المقدمين، ما أجمل نور الفجر للمستوحشين دربنا المزروع بالشوك طويل وجميل، ربما يؤلمنا الشوك إذا طال الرحيل، دربنا المزروع بالشوك طويل وجميل، ربما يؤلمنا الشوك إذا طال الرحيل، ربما نعثر فيه وليالينا تطول، ربما نعثر فيه وليالينا تطول،
ربما ترتعش الأحرف ما بين السطور، ربما تلوي رياح الخوف أعنق الزهور، ربما ترتعش الأحرف من بين السطور، ربما تلوي رياح الخوف أعنق الزهور، ربما لكنها تعجز عن لي الجذور، ربما لكنها تعجز عن لي الجذور، ربما لكنها تعجز عن لي الجذور. إلا هذه. وياك أنت شكلك عجل مستعجل. ها لا الرجال يقول جعلك تعرس، هو شكله مستعجل هو. طيب نجيب أيضا نروح للكلمة العامية شوي، وهذه من كلمات الشاعر الكويتي الكبير أستاذ مبارك العنزي، ويقول قسم ربي يسامح كل خفوق لفه النسيان على مبدأ السلوك الحي على قوله وهقواته. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا قسم ربي يسامح كل خفوق لفاه النسيان. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا على مبدأ السلوك الحي على قوله وهقواته على قوله وهقواته. هلا باللي يبي يرتاح من أحزان تزيد أحزان، هلا باللي رجع ويا تأخر يقرأ جراته، توكل واندفع وانسى حكاية كان يا ما كان، وحسك تلتفت يما تعب ترجي معاناته، تأدب ثم تصبر ثم تعلم تفهم الأركان، وخل عينك على حبل الولي واعرف مهمته. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا قسم ربي يسامح كل خفوق لفاه النسيان. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا على مبدأ السلوك الحي على قوله وهقواته على قوله وهقواته. وصل فرضك ويزكى النفس وعالق مبدأ الإحسان، ولا تنسى تحط الحاد على عقلك وفصلاته، وحاذر تهتوي طبع يسوق الضحكة بالحقران، لجل ما تستلذ المر في خلطاته وجرعاته، ولا تنخاد فوقت وهو من دنيته بردان، ولا ترجي رجا منه تلوى بك في صداته. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا قسم ربي يسامح كل خفوق لفاه النسيان. والله ما شاء الله جو انت. انا اشوف ان الشباب اللي هنا جوهم اكثر اقوى، ردوا عليهم. لا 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 والله ما شاء الله عليك انت ابو لطمه، هذا خويك العسكري اللي قبل شوي صح لسانك، بس نبي زي هذولا ردوا عليهم. لحظة هدوء لحظة خل نسمع أول هنا وبعدين نسمع هنا ونحكم أبو عبد الرحمن عبد المجيد. يلا 1 2 3.
هلا. طيب 1 2 3. لا هالمرة اكتسحوكم، رحتوا فيها انتم خلاص. ها يعاد. طيب 1 2 3. ردوا عليهم. قايل لكم رايحين وطي، انتم رايحين وطي. باقي ايش بقى لنا وقت ابو عبد الرحمن؟ جوعان؟ يعني يمكن ما هو بمجالها، في بعض الطلبات ربما لا مجالها لا طيب نرجع للقديم. هذه قصيدة حقيقة يعني كلماتها محببة إلى نفسي، في شريط أناشيد الصديق، يعني يمكن قبل ما تولد. يقول بسم الله: القلب ليس من الحجر لكنه قلب البشر، لو كان حيا واهتدى لابد يسرقه النظر. القلب ليس من الحجر لكنه قلب البشر، لو كان حيا واهتدى لابد يسرقه النظر. لو كان حيا واهتدى لابد يسرقه النظر. فلما النساء اللائلات الغافلات عن الضرر، وشبابنا يا أمتي نحو الضلال قد انحدر. فلما النساء المائلات الغافلات عن الضرر، وشبابنا يا أمتي نحو الضلال قد انحدر. وشبابنا يا أمتي نحو الضلال قد انحدر. لو كان يعقل هؤلاء لا أدركوا حجم الخطر. ينعي الكتاب شبابه إن ضيع له الفكر. لو كان يعقل هؤلاء لا أدركوا حجم الخطر. ينعي الكتاب شبابه إن ضيع له الفكر. ينعي الكتاب شبابه إن ضيع له الفكر. من يرفع الدين الزكي يدعو به بين البشر. من ذا يعيد لواءه ويكون في التقوى عمر. من يرفع الدين الزكي يدعو به بين البشر. من ذا يعيد لواءه ويكون في التقوى عمر. من ذا يعيد لواءه ويكون في التقوى عمر. إن شاء الله جميعا نكون في تقوى عمر رضي الله عنه. جزاكم الله خيرا، أحسنتم. الاسم عبد الله علي، رقم السجل 7525، العمر 25 سنة،
المؤهل تقنية حيوية. الحالة الاجتماعية أعزب. الوظيفة عاطل مستجد. عبد الله. نعم طال عمرك. أنت إنسان مثقف وجامعي وتسرق؟ ما أنت ندمان على هذا الشيء؟ لا بصراحة أبدا ماني ندمان، بالعكس إحنا كنا مخططين على حاجة أكبر من كذا، إحنا كنا مخططين على بنك، بس بصراحة ما لقينا إلا سيارة، طبعا هذا المتوفر. إيش حدك على هذا الشيء؟ ما تعرف إن اللي يسرق جاهل طايش؟ اللي خلاني أسرق ما لقيت وظيفة، ما في شركة إلا ودخلتها، ما في قطاع إلا ودخلته، وللأسف ما لقيت وظيفة. قريت خبر في الجريدة وخلاص تتحقق آمالي، ولقيت وظيفة في شركة. طلعت هالشركة وللأسف طلع عندهم بعض الشروط والأمور العجيبة. طلعوا ما يقبلوا أول سنة عطال، ولا يقبلوا واحد زي ثاني سنة عطال، ولا يقبلوا ثالث سنة، ما يقبلوا إلا بعد 6 سنوات وأكثر. وما شاء الله أنتم عندكم كل شيء متوفر هنا، فلوس، تاكل وتشرب بلاش، يغسلون لك ملابسك، ومرتاح في السجن. قلت خليني أقعد عندكم أقضي السنوات الباقية لين أوصلها 6 سنوات، بعدها أروح أتوظف. وهذا الشيء اللي خلاني أسرق. السلام عليكم ورحمة الله. هلا بك هلا بك. مرحبا مليون. ابغى اسمع اقوى ضحكة، من عنده اقوى ضحكة؟ لا اقوى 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 اقوى. لا شوف وريهم. لا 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 ما مو زي هذا. تفضل. زي هذا. من يضحك زيه؟ يلا. ممتازين ممتازين ما شاء الله. سار اول مرة تجي ابها؟ ابها؟ ابها البهية ترد العجوزة؟ صبية هذا هو. يا اخي ابها حلوة بس فيها ساهر، في كل اشارة ساهر، اشاراتهم كثير، بس والله اهلهم طيبين. ونعم لكن حفرها كثير خاصة في الصيفية. لكن والله حلو. اقول لك شيء؟ ايوه يا اخي السياحة الداخلية حلوة، بس في نقطة واحدة. ايش؟ كل عوايل. اوه العزاب فينهم؟ فين العزاب؟ من عزابي؟ فين العزاب؟ يرفع يده بشموخ العزابي. الله يا مساكين. العزابية لهم الجنة إن شاء الله. لكم الجنة يا عزابي. انا من العزاب. انت عزابي؟ ايوه. انت اصلع وكرشه، ايش بقي لك؟ عادي يا اخي، لها انت مميزات. نتائج الزواج انت اخذتها، لا انتهى خلاص. بس ما تزوجت، بس لها مميزات. ايش مميزات؟ تخيل تطيح على وجهك؟ لا تبنط. ما شاء الله. اكيد. اسأل مجرب. فين؟ عندنا واحد هنا مجرب ممتاز. صدقة. وانت ايش رايك؟ العزوبية؟ لا انت متزوج ولا عزابي؟ هذا اول حاجة. لا أول شيء متزوج. ايه عزيز مرة فرحان ها؟ واو متزوج ها؟ يا أخي ما في أحلى من الزواج. أنت ذحين يوم ترجع من دوامك يا أخي في أحد يستقبلك بابتسامة. ايوه امي. في أحد مين؟ امي تستقبلني بابتسامة. اختي تستقبلني. أمك صالحة ولا أختك صيتة؟ لا طيب يعني مو دايم، يعني نادرا ما تصير، لكن بصفة عامة الزواج شيء جميل. والله انك تسلك. والله اني ما اسلك. اقسم من مرة سلع. صحيح انه ما في امل تتزوج، لكن حاول تسأل اي واحد متزوج يعني حتعرف. انا اقول لك الزواج تعرف ليش؟
ايش؟ انا اقول لك مثال بسيط. هات. انت ممكن تقوم في يوم من الايام نايم مرتاح، تقوم من النوم تلاقي زوجتك قاعده تطالع فيك زي كذا. ليش؟ لان حلمتك انها تعطيك، انك تعطيها كف. تقول لها مثلا ايش فيك؟ صباح الخير. تقول لك ها صباح النور. تقول له ايش سويت؟ تقول لك انت عارف ايش سويت. كيف اعرف يا اخي يعني حاول تعرف. بس برا كلام فاضي. يعني انا مثلا الحرمه تصيح علي، بس مو دايم، مره في الاسبوع، يعني واحده تصيح عليك مره في الاسبوع، مرة في الاسبوع والله انك فيها شيء مره في يا عمي طيب وديني السوق جيب من السوق ما يصير. يا اخي ما فيها شيء، ما فيها شيء يا اخي. زوجتك ايش فيها؟ اقول لك شيء. قول. في نظريه علميه عن الحريم. ايش؟ الحرمه عمر عقلها ما وقف دقيقه، 24 ساعه تفكر كل شيء. انت تتفرج على التلفزيون تستمتع بالشيء اللي ينعرض، هي تطالع بيش انصنع التلفزيون. ايش دخلك في ايش صنع التلفزيون؟ 2 جيجا يا حبيبي، 2 جيجا ايفون، انت ابو كشاف. الشباب هذه عن تجربه، الشاب ممكن يقعد من ربع ساعه ل10 دقائق هو كذا ما يفكر ولا في حاجه. كذا لو حطينا كاميرا في عقله اصوات كذا في طيور الحرمه ما يمديها تسوي كذا ابدا. انت تكون في امان الله قاعد جنب زوجتك، طيب انت قاعد كذا مفهي مبسوط، ايش تفكر يا زوج العزيز؟ ولا شيء. اكيد في راسك شيء. لا والله ولا شيء، اسود مره. الا في راسك شيء بس ما ترى تبغى تقول لي. ايش دورين مشاكل انت وصلعتك؟ عادي يا اخي بس زوجتك. طيب انا افكر في مدى جمالك، ما شاء الله ماشي يا شيخ روح. هذا قلق، هذا القلق اللي انت تطيح فيه. مبسوط انت؟ انا احييك على صلعتك وكرشتك باي ذا واي. شكرا صدقه. شكرا. بعدين زوجة سبايكي مو صلعه. لا يا شيخ الحمد لله. انا اقول لك صراحه عشان نكون منصفين، بعض الشباب هذه الايام والله حرام فيه الزواج الحقيقه، لانه المجتمع فيه 3 امراض في الشباب. الاول يا انه يكون درباوي، يا لا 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 يا لا لا يبغى يتزوج. هذا ايش؟ حمضيات لا وحار يا مزاجك يا تعبان. ولا يجيك واو انا حتزوج يا سلام حنسوي بيبي نسوي بيبي واو. ما ينفع هذا. طيب الثالث ممكن يتهيأ. تهيؤ؟ ايوه يكون متهيئ. ايش التهيؤ؟ هذا يقول لك تهيؤ. طيب بما انكم سالتوني على التهيؤ، هلا بدنا نتكلم ونقول لكم على التهيؤ. التهيؤ هيدا الزلم المتهيئ، مي لايقه طبعا، لبناني اسمر سبحان الله. لكن المتهيئ هو الانسان اللي يعني خارج عن مجتمعه. بصراحه احنا نقول في الغربيه تهيؤ يعني مجتمعه شيء وهو شيء ثاني، او انه في المجتمع نفسه. لكن مثلا نفرض واحد في زواج اخوه شاد لي البش منافخ صدره، ايش دخلك؟ زواجك هو. ثاني حاجة الناس اللي اتفرج لي فيلمين ولا سافر برا راجع داخل البيت هاي داد ولا يجيك لابس لك فنيلة كبيرة وسلاسل وياو انا عن نفسي اكل بكيفي اشرب بكيفي. نسيت ان ثقافتي عربية، نسيت اني من السعودية، نسيت اني اكل عصيدة، اتغدى عصيدة، اتعشى عصيدة. هي خلاص بس تهيؤ. ايش التهيؤ هذا؟ بطلوا تهيؤ خلاص. يعني خلاص ما صدقتوا اني خلاص مسكت الشغله تمشي انت وياه. عصيده ما اقدر. عصيده. انت تفتكر هذا اللي قبل ما يروح امريكا ويصير ايش كان؟ هو الادمي هذا اصلا قبل ما يطلع من السعوديه ايش كان؟ بسم الله الرحمن الحمد لله رب. خلاص يا جماعة الخير، هذه مي ثقافة، هذا مو تغير. يعني حتى الغرب صراحة والله أنا أقول لكم هي بصراحة يعني من واقع تجربة، يعني حتى الغرب
ما يحترمونا إلا لو إننا تقيدنا بعاداتنا وتقاليدنا وديننا. فأتمنى من الجميع يعني حتى الواحد لو سافر إنه يعرف إنه ثقافته هو قاعد يمثل وطنه، فالواحد يعني لا يجي في مجتمعه يحاول يخرج عن مجتمعه. أتمنى التوفيق للجميع، وهذا ما اللي كان عندنا. هذا اللي كان عندنا، يعطيكم العافية إن شاء الله. ويعطيكم العافية وما قصرت. حار حار حار. يعطيكم العافية. شكرا لهم، شكرا لحار بارد. أسرع وأول واحد يحب راس أبوه ويجيبه، حب راس أبوك وجبه. أول 6 بسرعة مع الدرج. حب راس أبوك وحب خشمه وحب يده وعجل، تعال عجل. أول 6 راح. نقول لهم مبروك، ما شاء الله. لازم يحب راسه ويحب يده ويحب خشمه. هذا الشغل. ما شاء الله. أهلا وسهلا، أهلا ومرحبا. حب راس أبوك وتعال. 1 2 3 4 5 6 7. آخر واحد. هلا، حياك الله عمي، كيف حالك يا أبوي؟ هلا وسهلا. 1 2 3 4 5 6. أنا اليوم ساقط في الحساب. 7. بقى واحد. حب راس أبوك، تعال. وين أبوك أنت ولا ولدك الصغير؟ حياك الله. بسرعة. وين ولدك؟ نبي ولدك. وين ولدك؟ طيب حياه الله، ما شاء الله، الله يحييكم. أنا بي بس اللي حددتم. حياك الله عم، كيف حالك؟ تعال حياك الله، ماني برادك لأنك آخر واحد بس سبقك بها عكاشة. حيوا أولياء الأمور، حيوهم ما شاء الله. يا مرحبا. نتعرف عليهم، بس يسمح لي اللي ركبته توجع بنريحه شوي. الاسم الكريم؟ فهد الدوسري. ونعم. وش تقول في ملتقى خيمة أبها؟ كلمتين بس. ملتقى روعة. وانت الروعة ما شاء الله عليك. ولا أحلى. لا أبي اسمك. علي موسى القحطان. ولا أحلى. يا سلام. عبد الرحمن الشهراني. وش تقول لهم رسالة كذا مختصرة للمنظمين، للي بذلوا، عطوا، اجتهدوا؟ نقول كثر الله خيرهم، بيض الله وجههم. يا مال الغنات، هذا الشغل. عبد الله السرحاني. وش تقول لهم طال عمرك؟ عسى الله يجعل ذلك بركة في أموالهم وأبنائهم وذرياتهم. يا سلام. حبيبنا ياسر محمود صبح. ونعم بصبحي. ايش تقول المنظمين اللي بذلوا وسهروا؟ الناس يسافرون يروحون يجون وهم ما شاء الله رايتهم بيضة. الله يوفقهم والى الامام ان شاء الله. ما شاء الله. حسن عبد الله الشهري. ونعم بني الشهر كلهم. يا هلا. مبسوط يا عم؟ نعم مبسوط نحمد الله. وين ولدك؟ حب الراس اكيد؟ نعم. دائما يحب راسك؟ على طول ان شاء الله. ما شاء الله. حياك الله عمنا، انا اللي بحب راسك الحين. عبد الله سلطان عسيري. ونعم. كل هذول عيالك ولا جدهم؟ احفادك جدهم. ما شاء الله. مش لا ماني ممشي. انتم معك كلكم؟ نعم. وش تقول للمنظمين بيض الله وجههم؟ جزاهم الله خير على ما فعلوه، والله يعينهم، وكلهم الناس يشكرونهم على ما حصل منهم. بيض الله وجههم. الأخوة والأخوات المنظمين من أولهم إلى آخرهم. يا مال الغنات. محمد سعيد عبد الله. ونعم. وين الوليد؟ حبيت راس أبوك؟ ايوه. انت دائما تحب راسه تحب خشمه، ولا تحب خشمه تحب راسه؟ لا احب راسه. وخشمه؟ لا. ويده؟ ايوه. هذا الشغل. موسى جابر القحطاني. ونعم. ما شاء الله كان. حياك الله. هاي ولدك بيصير مدير شركة أرامكو. ايش الطموح الحلو هذا؟ وشلون خليته ينزرع فيه الشيء ذا؟ والله بنانا في نفسه الثقة ولا بعد شوية. بيض الله وجهك، جزاك الله خير. حيوا أولياء الأمور وحيوا عيالهم بعد. الأولاد تقدموا خطوتين. خطوتين. أتعرف عليكم. اسمك يا بطل؟ مشاري بهات. ونعم. عبد الرحمن. يا هلا. عبد العزيز عبد الرحمن. ونعمين. أنس عبد الرحمن. ونعم بأنس. عبد السلام عبد السرحان. يا هلا.
خير الصبح. يا مرحبا يا فارس. أنا محسن الشهري. يا هلا. عبد الله أحمد عسيري. عبد الرحمن علي عسيري. الحين بننكشف نشوف اللي جاين ولد اخت ولا ولد بنت ولا ها. محمد سلطان الشهراني. ونعم. ريان محمد سيد. يا هلا يا هلا. جاور موسى جاور. اول شيء حيوهم مره ثانيه. انتم وفيتوا كفيتوا، صرتوا سريعين وما شاء الله بارين باباكم وبامهاتكم، وفيتوا كفيتوا. الهديه بعطيها باكم زين، وانتم لكم منا الشكر والدعاء وبيض الله وجيهكم. تجلسون والهدايا كلها الاولياء الامور بياخذونها. حيوهم وتفضلوا اجلسوا. شكرا شكرا لهم. لا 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 لا، مو من هنا يا ابوي. انت عود ان ننزل دائما مع الدرج حتى لا تطيحون ولا شيء. الجوائز كلها لاولياء الامور. اسئلتنا سهله. من اللي ركبته توجعه؟ ركبته. الجد وش اخباره؟ الجد وش اسم الجد؟ الجد اللي اسمه ايش؟ عبد الله سلطان. ركبتك عاديه؟ لا الحمد لله. الحمد لله. يقول هذا ركبتك، انا اللي ركبتي راح توطي انا وياه. انت طيب ابيك تحكم معي المسابقه. خليك هنا وجائزك محفوظه. المسابقه هي عباره عن، خليك كذا يا ابوي، 1 2 3 لا انت خليك هنا لابسين. اباخذ واحده من هذول الشياب نحطهم مع بعض، فريق الشباب والشياب. اللي واقف 1، اللي جالس 0. بنكتب باجسامنا ارقام زين. هذه خانة الآلاف. خانة ايش؟ معي يا جمهور؟ الآلاف، المئات، العشرات، الآحاد. قولوا معي: الآلاف، المئات، العشرات، الآحاد. الحكم الشيخ، الحكم الاسم الكريم عبد الرحمن الشهر. شيخ عبد الرحمن، لو جلست في النص عشان تشوف مباشرة أحسن. خذنا بنعطيك جائزك، لا تزعل علينا. وخذ قلم ورقة سم. أيوة، خليك في النص. وسعوا له يا شباب. قم يا أبوي اللي لابس شماغ. وأبوي الحكمنا الأستاذ عبد الرحمن. أبى أقول أرقام. أنا فتحت دكان الحارة في خيمة أبها، أبى أذكر أرقام. هم يكتبونها بجسمهم. بيكتبونها بإيش؟ بجسمهم. لو قلت 1000 اكتبوا 1000 1000 1000 1000 1000 1000 1000. يا عم عبد الرحمن 1000. اجلسوا. 1000. اجلس. هذا 1 0 0 0. واضح يا جمهور؟ 1 0 0 0 1000. طيب قوموا بعد اذنكم. لو قلت 10 شلون نكتبها؟ 10 10 10 10 كذا، يطلع هذا 0 على الشمال ما ينحسب. ممتاز. واضحة اللعبة؟ مفهومة يا حكم؟ مع قلم ورقة. عطوه قلم، عطوه رقة. قولوا بسم الله وصلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. جاكم عبد المجيد اليمني في خيمة أبها. عندنا فريق ايش؟ العشرات. فريق انتم فريق ايش؟ اسمكم؟ ها؟ لا توهقنا تنغى البوث وما نروح انا فيها. الابداع. فريق الابداع. وفريق العم عبد الرحمن. ها؟ عبد الله سلطان. انت عبد الله سلطان. ها؟ فريق العم عبد الله سلطان. عم عبد سلطان. زين، عبد الله سلطان. التميز والابداع. زين يا حكم، بسم الله. جينا في خيمة أبها وفتحت كشك أبيع فيه سمبوسة وخبز بر ومراصيع وعريكة وشاهي جمر. المهم أول يوم أبشركم كسبت 100 ريال. 100 100 100 100 100. مين؟ الابداع. 1 0. يا شيخ العم موقفينه واذا الله يهديك. ها، عندنا حكم في ذمته. طيب بسم الله. مشت الامور، والامور من ابدع ما يكون. يوم من الايام ابشركم وصل البيع عندي الى 1100 1100 1100 1100 1100
1100 1100 من الابداع 2-0. انت يا عم صرت ها وعندنا حكم منكم وفيكم. المهم التجارة يوم لك ويوم عليك. يوم ما شاء الله تبارك الله كسبنا 1111 11 يا شيخ. كم كلهم ما يلعب عليهم، انت شفتها ما يلعب عليكم، لكن الرقم الآن بيلعب صح. 1000 وريال 1000 وريال. مين فريق ابو عبد الله. حيوا ابو عبد الله، حيوه. وين يا شيخ؟ حصل خير. ابو عبد الله غال علينا وهو الجد وبيض الله وجهه. ابى ريحه، ماني بمخليه يقعد ابد. زين يا عم؟ نعم. ماني مخليك تقعد ابد. زين يعني ماني مخليك تقعد وتقوم، ابى اخليك دائما واقف. وش رايك؟ حاضر. حلو. 1100 يا شيخ. 1100 هم فريق ابو عبد الله، فريق العم عبد الله. 2-2. المهم راحت الدنيا. وصل يوم من الايام ما شاء الله البيع عندنا الى رقم مو طبيعي، الى 1100 وريال. 1100 وريال. مين؟ الابداع 3-2. اتفقنا على العم عبد الله ما يجلس ولا لا؟ ما يجلس. رجال سبيل وتاج روسنا وجزاه الله خير اللي جاء، له تقدير واحترام. والرقم اللي بنقوله 100 وريال. 100 وريال. هم الغش ما ينفع. مبروك. كم؟ 300 400 كم؟ 200 400 200. طيب مشينا في التجارة، مشينا في البيع. وصل عندنا يوم من الأيام ما شاء الله تبارك الله الرقم اللي بنقوله الآن 1111. 1100 شيخ متولم. مرة الرقم اللي بنقوله بنضطر احتمال واحد منهم يجلس غصبا علينا، وهو الرقم 1100. كم؟ أسرع. يستاهلون. حيوهم كلهم. إذا كلهم مشاركين، كلهم فايزين، جزاهم الله خير أنهم شاركوا أبنائهم، الله يرضى عليهم، وكلهم يستاهلون جوائز معنا. وشكر وتقدير وامتنان لحضور الأولياء الأمور، وكذلك لجميع الحاضرين، كلهم جوائز واحدة. بيض الله وجيكم، جزاكم الله خير. تفضلوا يا مال الغنات، يا مال الله يبارك فيك، إنا أسعد وأسعد. بيض الله وجيكم، غفر الله لكم. دكان الحارة ساقني يا جماعة، لقيت بأجمل وأحلى بضاعة. ودكان الحارة ساقني يا جماعة، لقيت بأجمل وأحلى بضاعة. السياحية أبها الدعوية، أبها السياحية أبها الدعوية. سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعو إخوتنا الحضور الكرام، بمناشطها الحيوية. الإخوة الكرام الحضور، نشكر لكم تفاعلكم، نشكر لكم حضوركم، وجزاكم الله خيرا. في ختام مسائنا مساء الجميل بحضور المنشد الكبير محمد المساعد، وحضور نجوم
برنامج حار بارد وحضور نجم قناة المجد الأستاذ عبد المجيد اليمني. لدينا هدايا تذكارية بسيطة جدا للإخوة الكرام يقدمها الشيخ محمد عارم نائب المشرف العام على الخيمة السياحية الدعوية لخيمة النساء، فليتفضل مشكورا تقديم الدروع التذكارية له. وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية جمعت بين الإمتاع وجميل أستاذ محمد مساعد واللهو بغير ضياع يستاهل. أبها الدعوية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية. الأستاذ عبد المجيد اليمني وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية. الأستاذ أمجد عسيري قائد فريق برنامج حار بارد. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة. بقية الطاقم المميز يتفضلون استلام جوائزهم. ببرامج إسلامية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. أبها الدعوية تدعو للهدي السامي دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم